السلام عليكم حبايبي، شلونكم، شخباركم؟ شوف الراحة النفسية. هاي راحة النفسية. هاي الأجواء جد حلو البستان. بستان وماء وخضار وكلها شوف المساكين. هاي لو باقي هسه صارت صحراء. هاي هسه احنا محافظين عليه الوقت، بس دونم واحد، دونم واحد محافظين عليه. هسه ما احمل هذا البر السنة لان الماي ما له حجام. شوفوا الحياة، بالنسبة لي هاي حياة. انا راح اسويها بحيرة مال اسماك. سياقة. البحر سافرنا راح اسويها مال اسماك، هم سماد للقاع وهم تستفاد من السمك. شي حلو. مع السلامة.